ما اريد اروح. امشي. ما اريد اروح. امشي، قلت مدرسه. لك امشي. ما اريد. ولك يمه لا تخاف. ما اريد. ولك اليوم حلوة المدرسه، يمه لا تخاف. ما اخاف، انا اخاف ان اروح البيت. ولك اليوم اول يوم دوام، روح اتعرف على الطلاب، على المعلمين والمعلمات. ما اريد اروح البيت، انا ما اروح المدرسه. عرفتك شو تريد. هذا 1000 مصرف إلك. هذا الف؟ ايه. يلا خوش، اروح انا جا الظهر. ولك تعال هاك جلطتك. ما احتاج، انا ذكي ما احتاج. إيه، شنو هالنشيد التعبان هذا؟ احنا صف اول ابتدائي، انشط انشط، يلا حضنتي يلا. وسير يا هل دار، سير يا هل دار، ويا الهوى يانا ويا من الدماء، سير يا هل دار، سير يا هل دار، ويا الهوى يانا ويا من قيام. يا اقول لك شلون ينكتب قيام؟ شلون تنكتب؟ مو ملا قيام، يعني تحية المعلم، يعني قوم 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 قوم. موقف إيه؟ قوم. انا حتى اصير بطولة. جلوس. شنو جلوس؟ يعني اقعد اقعد. اقول لك كان تصفيرك على وحده، لو قيام لو جلوس، هو مو كل ساعة واقفة. تفضل اقعد ماما. ماما، هاي تحية لازم تتعلموها، كل ما يجي لكم المعلم أو المعلمة يقول لكم قيام توقفون. مو هسه، من يجي المعلم؟ يمتى تفضل. يجي؟ يمتى يجي؟ بعدين يجي، تفضل. بعدين يجي. يقول لكم جلوس تقعدون. ان شاء الله. جلوس. ها جلوس. ماما مو هنا، اقعد بالرحلة. هنا؟ هنا. مو حسبالي غير جلوس، مو حسبالي هاي الجلوس مو مثل ذيك الجلوس. لا، هاي الجلوس. إيه، ان شاء الله. هسه عرفتوا؟ من يقول لكم قيام توقفون، يقول لكم جلوس تقعدون. زين اذا جعنا شو يقولون وناكل؟ مو هسه تاكل، بالفرصة. المهم أنا معلمتكم ست رشا، أرحب بكم بأول يوم بالمدرسة. ست، ويمتى آخر يوم المدرسة؟ شنو السالفة؟ بعدك صف أول ابتدائي وأول يوم بالمدرسة، تسأل على آخر يوم؟ بعد وراك أيام طويلة. طاح حظنا على هاي السالفة. طايح هو. أهم شي ماما تحبون مدرستكم، لأن المدرسة هي بيتكم الثاني. صدق عود؟ بيتنا الثاني؟ ست، لعد ذا بيتنا الثاني اجيب اخوي ومرتين، هذول يدورون مشاكل ويا امي وما طول فارغ المدرسة، وبيتنا الثاني يقعدون هنا. ها. هنا يجيبهم هنا، هنا خلي الثلاجة، قوم ولد قوم. خوش، اي وبعد. هسه هذا شلون راح افهمه؟ ماما هاي المدرسة ترسم لكم مستقبلكم، لأن ما نعرف الزمن شنو ضام لكم. ست، اروح اجيب قلم زايد؟ شو تسوي بيه؟ اضمه للزمن. يا زمن، انت هسه واجبك تصير مجتهد وتحضر واجباتك وتحترم معلمتك، لأن المدرسة حياة ثانية تختلف عن حياتكم السابقة. ها شو تسوي؟ الست جاي يمسح حياتي السابقة. أوف، يلا ماما خلي نبدي نقرأ. فتحوا كتاب القراءة. ست، انا ما افتح كتاب القراءة. ليش؟ لان كتاب القراءة به فوزية تساعد امها، وكل ما افتح الكتاب هذا يقول الفوزية قواك الله. كان غير جاي يساعد امها. آسف لأني تأخرت يا ست، هل تسمحين لي بالدخول؟ تفضل، ولكن لا تتأخر مرة أخرى. حسنا يا ست، شكرا. أفلام كرتون دول شنو؟ ربما. ربما أنت همين. شنو؟ شفتوا زميلكم شلون تحدث بهذا الأسلوب المهذب؟ لازم نتعلم نحكي ويا الأكبر من عندنا بهذا الأسلوب. ست، يعني ياهو الاكبر من عندنا نشوفه نقول له اسف على التاخير، هل تسمح لي بالدخول؟ ست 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 ست. قوم قوم، ما اشوفك، ما يسد الشاي. ست، منو يجينا بالاسلوب؟ الاسلوب انتم تتعلموه لما تكونون طلاب مجتهدين محترمين ملتزمين بالدوام، وارجع واقول اهم شيء تحبون المدرسة. ست، بس حددي يا مدرسه اللي نداوم فيها لو المدرسة اللي قاعدة تقبالي. يلا دق الجرس، هسه ترتاحون واللي جايب اكل ياكل. نص كباب ولا زحمة عليك. ماما شنو نص كباب؟ شنو جايب من البيت اكل؟ جايبين كل شيء ما عندنا، يا جايب اكل. تعالوا وشاركوني في الطعام، معي سندويتش. اقول لك بعد اخوك انت خاف تحطه بالسندويتش وتاكلنا النوم. لا لا لا، سندويتش جبن. واو، انا اقول هذا ترى منيا اثاري امه كلها تسوي له لفات سندويتش بنر. اعطيني يلا، خلنا ناكل وياك. بس بس تطلع في الورا، بس جوعان. ما.